عندي هنايا هادي بواط دو بيتري. سميت هادي بواط دو بيتري. دو مع البال مزيان. بواط دو بيتري نقسمها على جوج وغنزرع فيها هنايا دو غاس د لوفور. هنا عندك لوفور بي وهنا عندنا لوفور جي. ردوا مع البال. شنوهي هادي؟ بواط دو بيتري قسمتها على جوج. درت هنا دي لوفور بي دي لوفور جي. هادي طون زيرو. Après 7 jours d'incubation. زعما هاد البواط بيتري نخليها في واحد الظروف ملائمه. داز سيمانه. اش وقع؟ راه هادشي راه صعيب. سي بار بقات ما تحفظ الدرس ما تفرق معاه. اش ولا عندنا؟ هاد لي ليفور غيصاوبوا دي كولوني. دونك هاد لي ليفور بي صاوبوا دي كولوني هما هادو. صاوبوا لنا دي كولوني ولي فيرجي صاوبوا لنا دي كولوني تا هما ديالهم. متفقين؟ نعرفو ان لي باكتيري ولي ليفير ملي كنزرعوهم ملي كدوز واحد المده ديال الانكيباسيون كيتكاثروا كيصاوبوا لنا دي كولوني. هادو كنسميهم كولوني بي وكيتسميهم كولوني جي. كولوني هذا تاع مثلا. متفقين؟ من بعد نعطيكم اسيدي شتينا لي ليفور جي صمناها. هادي ليفور جي. هادي نوايو وهادو سو سون لي ميتوكوندري. ها ميتوكوندري. شنو هادي؟ قلنا ليفور جي وهادي لوفور بي. لوفور بي. متفقين؟ عندها ها نوايو وعندك ها لي ميتوكوندري. متفقين؟ بون question. En exploitant les données, c'est هذا doc 1, le document 1, le document 2. Les données des deux documents. Donner une hypothèse pour expliquer la différence des résultats d'incubation au temps تاعها. دابا اش مطلوب هنا؟ عندكم دو كيسيون. اون اكسبلواتون غندير اناليزي ياك او دوني اون هيبوتيز. دونك عندي دو كيسيون في هاد لا كيسيون نيميرو 1. دونك غندير بعدا لاناليز ياك. اناليز دو بوين. Analysez le document numéro 1. Qu'est-ce que vous observez après l'incubation? Je vais vous
اش كنلاحظوا بان لي ليفيور جي صابو اون فورمي دي كولوني دو غران تاي. حتى فرقنا في الزمن تي واحد، وان لي كولوني جي كبار ولي كولوني بي صغار. نقولوا بان لي ليفيور جي اون فورمي دي كولوني دو غران تاي alors que les levures P plutôt, ont formé des colonies de petite taille. De petite taille, c'est la différence. Donc ils m'ont deux. Analyse واش كنلاحظوا هنا نديروا une comparaison entre les levures G et les levures P. Les levures G كنلاحظوا on observe que les levures G باش نفرق بين هادو وهادو هو في ميتوكوندري. Les levures G contiennent des mitochondries nombreuses, volumineuses, avec des crêtes bien développées. Je reprends. Les levures G, ils possèdent des mitochondries volumineuses, nombreuses, avec des crêtes bien développées. Alors que les levures P possèdent des mitochondries moins nombreuses, moins volumineuses, et avec des crêtes non développées. متفقين؟ لا فؤاد ما نقلبهاش. علاش؟ حيت الا قلبتها ما كتشلياش الورقه كامله وما كتبانش الصوره مزيان. خلينا هنا الصوره اللهم الصوره واضحه، داكشي كبير ونمشي نمشي معكم دقائق. نتوما قلبوا البورطابل. متفقين؟ نتوما قلبوا البورطابل باش يبان لكم زوين هكذا. شنو معاه هنايا دابا؟ شنو عندنا هنا؟ شنو معاه هنا؟ دابا زرعنا هذه علبه بيتري، بوط دو بيتري. زرعنا فيها الانواع ديال لي ليفور. زرعنا فيها النص هنا زرعنا فيه ليفور بي، والنص هنا زرعنا فيه لي ليفور جي. دازت واحد المده، اش وقع لي ليفور جي؟ صابوا لنا دي كولوني كبار، دي كولوني كبار. اش وقع لي ليفور بي؟ فورماو دي كولوني صغار. كيفاش غنخدمو واشنو غنخدمو واش غنعاودو بروغرام؟ دابا شوف كيفاش غنخدمو. دابا بالنسبه للدرس الاول غادي تشوف اليوتيوب ياك، تنظركم الاغلبيه شافوا. تشوف اليوتيوب ودرت واحد مجموعه التمارين ديالو. نتوما راجعوا داك الدرس في اليوتيوب. غنخدم معكم دابا التمارين ديالو ديال الدرس الاول ديال كونسوماسيون دو ماتيير اورغانيك افلويد انرجي. ملي نساليو دابا ان شاء الله هاد الدرس غندخلوا في لانفورماسيون جينيتيك، نشرح لكم الدرس ونخدم معكم التمارين وطنيات. ملي نساليو الدرس ديال الفورماسيون ندوزو لا ريبرودكسيون سيكسيال على الميوز داكشي كامل ولي لوا ستاتيستيك. غنديرو الدرس بعجاله ونخدموا التمارين ديالهم حتى هما، ومن بعد نديرو ليغيتي من عند صحاب اس في تي، والاخرين نديرو صحاب بي سي ندوزو لا بوليسيون صافي نخدمو كاملين. البروغرام نعاودو كامل تقريبا كله، نعاودو نخدمو الوطنيه ديالو كلشي ليه. بون نكمل نعاود سيروا معايا دقيقه غير تبعوا معايا. اش قلنا هنايا؟ شنو هادي؟ بواد بيتري. نص زرعنا فيه لي ليفير بي، نص زرعنا فيه لي ليفير جي. متفقين؟ دات 7 ايام دانكيباسيون، زعما حطيناهم في ظروف ملائمه باش هاد لي ليفير غيتكاثروا. دات 7 ايام اش كنلاحظوا؟ لي ليفير جي صابوا لنا دي كولوني كبار، لي ليفير بي صابوا لنا دي كولوني صغيورين. اش نقول après 7 jours d'incubation on observe que les colonies G ont formé des colonies de grande taille alors que les levures P ont formé des colonies de petite taille. متفقين؟ جينا لدوكيمون 2 عطاوني رسم تخطيطي ديال ليفور جي ورسم تخطيطي ديال ليفور بي. هادي ليفور بي و جي عطاوني هنايا، خصني نقارنهم ياك باش يختلفوا في لي ميتوكوندري. لي ليفور جي عندهم ميتوكوندريات كبار وكثار وعندهم دي كريت بيان ديفلوبي، الوغ كو لي ليفور بي شنو عندهم دي ميتوكوندري صغار وقلال ودي كريت موان ديفلوبي. متفقين؟ دابا الا عقلتو اشنو هي كولوني كنا كنهضروا عليها؟ زرعتي واحد ليفير وحده، ها هي ليفير وحده كتبانش نقيطه صغيره. شي وقع لها مع المده كتنقاسم، كيوليو منها جوج غيوليو 4 غيوليو 8 يوليو 16 16 32
تيكون الملاير كيصاوب لك واحد الكولوني بحال النقطه ديال الكيتشوب ولا مايونيز. متخافقين قد ما تكاطرات الليفر مزيان، قد ما تكاطرات بزاف غتكون الكولوني كبيره. دونك هنا اش كيبان لك هنايا لي ليفر بي صاوبوا دي كولوني صغار يعني ما تكاطروش مزيان، لي ليفر جي صايبوا دي كولوني كبار يعني تكاطروا دغيا، يتكاطروا دغيا. متفقين؟ دونك نبداو بالانايز بعدا نرجعوا اش قلنا. الانايز نكتب بحال هكا دوكيمون 1. On observe que les colonies formées par les levures G, sont voilà, ont une taille très importante par rapport aux colonies formées par les levures P. متفقين؟ دوكيمون 2. دوكيمون 2 نقارنوا لي ليفور جي مع لي ليفور بي. اش قلنا؟ لي ليفور جي contiennent des mitochondries qui دايرين nombreuses, volumineuses, avec des crêtes bien développées. صافقين؟ دابا العكس لي ليفور بي. Les levures P contiennent des mitochondries moins nombreuses. Moins volumineuses. Avec des crêtes non développées. D'abord, غنديرو ليبوتيز. ليبوتيز هي علاش لي ليفير بي دارو دي كولوني صغار ولي ليفير جي دارو دي كولوني كبار. نتوما هنا غتربطوها باش بلي فوا ميتابوليك. شكون فيهم كيدير لا ريسبيراسيون سيلولار، شكون فيهم داير في لا فيرمونطاسيون. واخا سنصور لكم افي بكري شو مع الدراري. في ليبوتيز خاصك تقولها اش تقول، خاصك تقول علاش لي ليفير بي داروا دي كولوني كبار ولي ليفير جي داروا دي كولوني صغار. علاش؟ هنا خاصني نربطها بلي فوا ميتابوليك. شكون فيهم كدير لا ريسبيراسيون، شكون فيهم كدير لا فيرمونطاسيون. الا كنعرفوا هاد الهضره دخلوا راسكم مزيان. نقول لكم دابا دخلوا مزيان لدماغكم. في لا ريسبيراسيون لا ريسبيراسيون كتعطينا واحد بيلون انرجيتيك الفي 38 ا تي بي. لا ريسبيراسيون اش كتعطينا؟ بيلون انرجيتيك الفي شحال؟ دو 38 ا تي بي. داك 38 ا تي بي كتمكن لي ليفور انهم يتكاثروا بالزربه ويصاوبوا دي كولوني كبار. صافقين؟ دونك لي ليفور جي réalise quoi? Réalise la voie de la respiration cellulaire. La voie de la respiration cellulaire qui a un bilan énergétique élevé de 38 ATP, ce qui permet à ces levures de se multiplier rapidement et former des colonies de grande taille. Alors que les levures P réalisent la voie de la fermentation qui a un bilan énergétique faible. Un bilan énergétique faible de 2 ATP, ce qui permet
à ces levures de se multiplier lentement بشوية et par conséquent former des colonies de petite taille. متفقين؟ صنتو ليا مزيان بحال دابا قلت لكم عداء كيجري مده طويله وما كيعياش، وعداء كيجري مده قصيره وكيعيا دغيا. اللي كيجري مده طويله راه كيعتمد على لا ريسبيراسيون سيلولار. ونفسروا علاش هذاك كيجري مده طويله كيعتمد على لا ريسبيراسيون سيلولار اللي عندها بيلون انرجيتيك الفي 38 ا تي بي، كتمكنوا انه يعطي الطاقه بزاف، كيتمكنوا يجري مده طويله ما كيعياش. اما اللي كيجري مده قصيره وكيعيا حيت كيدير لا فيرمونطاسيون لاكتيك، كيدير لا فيرمونطاسيون، ولا فيرمونطاسيون تيعطيك غير جوج ا تي بيات، يعني دغيا كيتسالاو ليه وكيعيا دغيا. ونفس الشيء هنايا، هنا لي ليفور بي كيعتمدوا على لا فيرمونطاسيون. اور لا فيرمونطاسيون ياك a un bilan énergétique très faible, ne produit que 2 ATP. كتعطينا 2 ATP قليله، كتمكنهاش انها تكاثر بالزربه، باغ كونسيكون تصاوبنا دي كولوني هما صغيورين بزاف، كتصايب دي كولوني اللي هما صغيورين وابتهال مزيان. راها تري لونط، ولكن عندها قلت لكم ابتهال، قلت لكم راه لا ريسبيراسيون اي تري لونط مزيانه ابتهال. دابا اللي كيجري مسافه طويله كيجري بشويه، كيجري مسافه طويله علاش كيجري غير بشويه؟ حيت لا ريسبيراسيون سي فوا لونط. وعلاش كيجري مده طويله؟ حيت لا ريسبيراسيون عندها 38 ا تي بي، عندها بيلون انرجيتيك الفي. اما العداء ديال المسافات القصار كيجري مده قصيره وبالزربه. علاش كيجري بالزربه؟ حيت لا فيرمونطاسيون سي اون فوا رابيد. وعلاش كيعيا دغيا؟ حيت كتعطيه فقط 2 ا تي بي، حيت الى ان بيلون انرجيتيك تري فري. نوصلوا لهم نهضروا عليها دابا. هنا شوف ركزوا معايا مزيان، علاش لي ليفير بي صابوا دي كولوني صغار؟ علاش؟ حيت لي ليفير بي اعتمدوا على لا فيرمونطاسيون puisque la fermentation a un bilan énergétique très faible, donc il se multiplie lentement شويه. par conséquent il forme des colonies de petite taille. Alors que les livres G réalisent la voie de la respiration cellulaire, et puisque la respiration cellulaire a un bilan énergétique très élevé, il lui permet de se multiplier rapidement et former de colonies de grande taille. De colonies de grande taille, oui. Voilà, شنو قالت لي السفراني؟ ولكن عندها بيلون انرجيتي كبير اللي غينفعونا. برافو مزيان يا السفراني. متفقين؟ دونك نكتب هادشي ايبوتيز، وغنمشيو ندير بحال هكا نبغي نجاوب. نكتب ايبوتيز. ديما ايبوتيز on suppose que les levures G réalisent la voie de la respiration cellulaire qui a un bilan énergétique élevé بين قوسين شحال البيلون ديالو تقريبا 38 ATP. voilà ce qui permet aux levures G de se multiplier rapidement et former des colonies de grande taille. متفقين؟ اما الاخرين الكولوني بي on suppose que c'est la phrase les levures P مالهم réalisent la voie
de la fermentation. Fermentation. La fermentation, qui a un bilan énergétique faible. شحال 2 ATP faible, seulement 2 ATP, ce qui permet aux levures P de se multiplier lentement pour former des colonies de petite taille. صافقين. فوالا دونك هنا بغينا نتاكدوا من هاد ليبوتيز هادي. راه وطني هذاك خدم معكم دابا. بغينا نتاكدوا من هاد ليبوتيز. اش درنا؟ تصنتوا ليا مزيان اش غندير ياك؟ تصنتوا ليا مزيان اش غندير؟ متفقين؟ دابا التتمه ديال التمرين في ورقه اخرى. ديال لاباج نيميرو 1 ياك؟ نصور لكم تكون شي فاصه. دونك اسمعوا يا الدراري، بغينا دابا نتاكدوا من ليبوتيز ديالنا، نبينوا بان لي ليفور جي فعلا كدير لا ريسبيراسيون سيلولار و ليفور بي تدير لا فيرمونطاسيون لاكتيك، لا فيرمونطاسيون الكوليك بلوتو. اش معاه هنايا كتبان الورقه اطرها مزيان طق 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 مزيان. اش معايا دابا؟ اون فا عندك واحد هادي بواط دو بيتري هاي، عندك هالي كولوني بي شيم دابا نبقى هالي كولوني بي و هالي كولوني جي. متفقين؟ سميت هادو كولوني بي وهادو كولوني جي. غنزيد عليهم واحد الماده سميتها تي بي تي ال. هادشي غنديروه في ميليو انايروبي، ميكاينش اودو. متفقين؟ غنضيف لهم واحد الماده صنتو ليها مزيان شي خصكم تفهموه صوبوه. اش نزيد واحد الماده سميتها تي بي تي ال، غنزيدها على الكولوني بي و جي. هاد الماده كتلعب الدور ديال الاودو. نكتب لكم رومارك تي بي تي ال substance qui joue le rôle d'O2. كتلعب الدور ديال الاودو، يعني كتكون هي لو ديرني ريسبتور دي الكترون. لي كولوني كي utilisent, qui s'amènent la substance, cette substance devient colorée en rouge، كيتلونوا بالحمر. اسمعوا لي مزيان دابا انا بغيت نعرف شكون في هاد لي دو كولوني اللي كتستعمل O2، واش لي كولوني بي ولا لي كولوني جي. اش درت؟ عوضت O2 بواحد الماده سميتها تي بي تي ال ياك، اللي غتستعمل فيهم هاد الماده غتلون بالحمر. الا كولوني بي استعملات تي بي تي ال غتولي ملونه بالحمر، ما استعملاتهاش ما تلونش بالحمر. الكولوني جي حتى هي
الا استعملات تي بي تي ال غتلون بالاحمر، ما استعملهاتهاش ما غاديش تلون بالاحمر. متفقين؟ واش شويه اسئله هنا هشام راه غادي غنخليه اونغيجستري صافي، هذاك ديما يبقى اونغيجستري. غايقولوا لك غيعلموك هادشي دوني ديال الوطني. هادشي نعاود اش قلت لكم، بغيت نعرف شكون في هاد لي دو كولوني اللي كتستعمل او 2، واش الكولوني بي ولا الكولوني جي، شكون فيهم كتستعمل او 2. اش درت؟ عوضت او 2 بواحد لا سيبستونس سميتها تي بي تي ال، عوضتها باش بواحد لا سيبستونس سميتها تي بي تي ال. الكولوني اللي غتستعمل هاد لي سيبستونس غتلون بالاحمر، اللي ما غتستعملهاش ما غتلونش بالاحمر. في لا فان دو ليكسبيريونس هاي عندي هنايا ها لي كولوني بي وها لي كولوني جي. اذا شكون لي كولوني اللي تلونوا الاحمر؟ هما لي كولوني جي، يعني ان هاد لي كولوني جي يستعملوا تي بي تي ال، يعني كيستعملوا او 2. اذا فعلا لي كولوني جي كيديروا لا ريسبيراسيون سيلولار، ولي كولوني بي واش تلونوا الاحمر ما تلونوش الاحمر، اذا ما كيستعملوش تي بي تي ال، اي انهم كيستعملوش او 2، اذا ما كيديروش لا ريسبيراسيون سيلولار، كيديروا لا فيرمونطاسيون. نعاود في الاخر ليكسبيريونس شكون يتلون بالاحمر؟ واش لي كولوني بي ولا لي كولوني جي؟ on observe que les colonies G sont colorées par le rouge. Ça veut dire qu'elles utilisent TPTL qui joue le rôle d'O2. Ça veut dire qu'elles utilisent O2, qui s'appelle O2. Donc, elles réalisent la respiration cellulaire. Alors, les colonies P ne sont pas colorées par le rouge. Donc, elles n'utilisent pas TPTL. Donc, elles n'utilisent pas O2. Donc, elle ne réalise pas la respiration, donc elle réalise la voie de la fermentation, ce qui appuie notre hypothèse. متفقين؟ نعاود بغينا نعرفوا هاد التجربه هادي، بغينا نعرفوا واش شكون فيهم كيستعمل O2، واش لي كولوني بي ولا لي كولوني جي، واش لي كولوني بي ولا لي كولوني جي. مثلا نتوما في الدار ما عمرك تحط الشوكولاط في الدار، تيدوز على شي واحد وخوتك تياكلو، درها راسي تقول شكون كلام حتى واحد يبغي يقر ليها صافي، هي بغات تعرف شكون اللي كياكل داك الشوكولاط. اش غدير فيه؟ بالعاني دير فيه شي ماده ما كتبانش، اون فوا تاكل الشوكولاط يولي فمك مثلا زرق ولا فمك زرق. صافقين؟ غتخليكم حتى شي واحد ياكل الشوكولاط وطلع تلقاكم كليتو تجيب لكم اجي هنا بحال فمك اللي لقات فمو زرق راه هو مول الفاله، راه هو مول الفاله. نفس الشيء هنايا حتى حنا بغينا نعرفوا شكون في هادو كيستعمل O2، واش الكولوني بي ولا الكولوني جي. اش درنا بالعاني؟ عوضنا هذاك O2 عوضناه بواحد الماده سميتها تي بي تي ال، سميتها تي بي تي ال اللي خدا ديك الماده كيتلون بالاحمر. اذا هذاك خلينا اللي يتلون بالاحمر راه هو اللي كيستعمل O2. ملي عطيناهم لهم بجوج لاحظنا ان الكولوني جي تلونات بالاحمر، اذا هاد الكولوني جي كتستعمل تي بي تي ال، اذا كتستعمل O2. اذا فعلا هاد الكولوني جي réalise la respiration cellulaire ce qui appuie notre hypothèse. لي كولوني بي ما تلونوش بالاحمر، اذا هادو بريئين ما كيستعملوش تي بي تي ال، اذا كيستعملوش O2، اذا ما كيديروش لا ريسبيراسيون سيلولار، اذا كيديروا لا فيرمونطاسيون الكوليك حيت لي فيول بحال شكل لي راديو اكتيفيتي. تخي بيان حسام. متفقين؟ من بعد عطاونا واحد الطابلو عاوتاني سميها هذا دوكيمون 3، دوكيمون 3 عطاو واحد الطابلو بحال هكا دار وطني كان قاصح، داك واحد الطابلو هو الدوكيمون 4. شنو معاه هنايا؟ دونك هنايا لي فيغ بي لي فيغ جي، هنا عطاونا بيلون énergétique
On a rendement énergétique. C'est livre P, bilan 2 ATP, le rendement 2%. Livre G, bilan 38 ATP, le rendement 40%. Donc, nous allons essayer de faire un peu de السؤال 2. En exploitant les deux documents 3 et 4, vérifiez l'hypothèse de la question 2. De la réponse unique. Réponse numéro 1. Allez. Donc هنا انا فهمت التمرين، فهمت كلشي، بقى لي كيش خاصني نجاوب. خاصني اناليزي دوكيمون 3، خاصني اناليزي دوكيمون 4، وعاد نجاوب على السؤال نقول لهم دير فعلا ليبوتيز ديالي راه صحيحه. اش راني ندير؟ دوكيمون 3 دو بوين. اش قلنا؟ اش قلت الاول الاحمر هما لي كولوني جي. اش نكتب؟ لي كولوني جي ياك sont colorées en rouge, donc elles utilisent TP TL. Par conséquent, elles utilisent O2. كيستعملوا O2. صافي. بسم الله نطلع الورقه الفوق. دابا بالنسبه لي كولوني P ne sont pas colorées par le rouge. Donc, elles n'utilisent pas O2. Donc, n'utilise pas TPTL. TPTL. Donc, n'utilise pas O2. نمشيو document 4 هذا. Document 4 bien sûr. Document 4. Les levures P. شنو عندهم؟ عندهم bilan faible ou rendement faible. Ont un bilan et rendement énergétique faible. Et rendement énergétique faible. Les levures G ont un bilan et rendement énergétique élevé. صافقين؟ دونك شنو دابا نجمعوا كلشي نقولوا بما ان لي ليفر جي كيستعملوا O2 وعندهم بيلون انرجيتيك و روندومون انرجيتيك élevé، دونك راه فعلا كيعتمدوا على لا ريسبيراسيون سويلا، ce qui appuie notre hypothèse. نقدروا نقولوا هذه قلبتيها قلت واحد الجواب، نقدروا نقولوا après avoir ajouté TPTL, on remarque la coloration des colonies G en rouge, très bien. Ce qui veut dire, voilà, que cette dernière, voilà, réalise la voie de la respiration cellulaire. Très bien, bien. Donc, احسن رتبوا بحال هكا. كنقلت لك هنا النقيطه، هنا النقيطه ديالك وجمع بهاد النقطه ديالك. دونك شنو نقولوا دابا؟ دونك دير هكا les colonies G réalisent la voie de la respiration cellulaire, cellulaire
car علاش car elle utilise O2 et elles ont un bilan et rendement énergétique élevé. Les colonies P ne réalisent réalise la voie quelle voie de la fermentation باش عرفنا car elle n'utilise pas O2 et ont un bilan et rendement énergétique faible. Voilà. Donc, on a vérifié notre hypothèse. Donc, on a ce qui appuie, appuie notre hypothèse. Hypothèse, le confirme. appuie زعما كيأكد. متفقين؟ فهمتوا التمرين؟ عندكم شي سؤال الدراري؟ أستاذ واش واخا نطولوا في اناليز؟ شوف اسمعوا ليا، الجواب كون انت مقتنع به، ما تفهمش قد ما تطول قد ما مزيان طولتي غتكتب كلشي. انا غير المشكل تبغي تقصر وتكحلها. متفقين؟ دونك اودي المهم نكتبوا فيرمونطاسيون. علاش من مهم نكتب فيرمونطاسيون؟ لا تبين بان ديك الفيرمونطاسيون ما يفكرش غير تكتب فيرمونطاسيون، خاصك تبينيها. اخويا كل بروف شنو كيقول لينا؟ انا بعدا دخت. شوف راه ديال الطريقه ديال الاجوبه غنهضر معاكم، راه الشيء اللي كاين. دونك داك شاك دوكيمون ديروا لاناليز ديالو، وعاد بحال دابا السؤال. اسمع ليا عطاك الدوكيمون هذا غدير لاناليز، ما فيهاش تخرشيش. هذا دير لاناليز واش تكتب؟ ماشي لا تكتب شي طالله. متفقين؟ وعاد جمعهم وجاوب على السؤال. كيكون اكسبلواتور لي دوكيمون 3 و 4 خاصك تاناليزي هذا وتاناليزي هذا، وعاد تجاوب على عاد تجمع كلشي وتفيريفي. اش غتكتب فيها فيريفي؟ اش غتكتب؟ تيغي اللي كيعطيو عليها لي نوت كتر. شوف انا بجريبتي في هاد الدومين هذا، راه اللي كيجاوب بهاد الطريقه اللي كيفصل الاجوبه ديالو راه هو اللي كيجيب نقطه زوينه، يقدر يجيب 20 19 وناص. اللي كيبقى يكتب فيرمونطاس بحال يجي هنا ويكتب لك كولون جيريس لي فيرمونطاسيون، انا عاد عليه مثلا 5 يعطيك 4. ما ديرش بحال هكاك اصاحبي. راه فيرمونطاسيون راه مكلخ كيكتبها، اي واحد يكتبها. راه هاد الدرس الاول كلشي كيكتب لك ريسبيراسيون فيرمونطاسيون، ما كاينش كيغلط فيها كاع. كتلقى واحد غادا لازم حدا القسم كيكتب لي فيرجي رياليز لا ريسبيراسيون سيلولار. متفقين؟ راه ماشي تما كاين النقاط هي كيفاش وصلتي ليها. ما راه كلشي كيعرفنا غير ريسبيراسيون دي فيرمونطاسيون، شكون كيعرفهاش؟ السؤال امتى كنعرفوا باللي كيخصنا نديرو اناليز؟ سمعني عفاك، اسمعني. اي سؤال فيه دابخي لي دوكيمون كدا ولا اكسبلواتون لي دوكيمون كدا، ودوك لي دوكيمون اما شي جدول اما شي ميبيان، خاصك تاناليزيهم. ميمكنش ما تاناليزيهمش. ولا فيه شي لعيبه مقاربه بحال دابا كولوني بي ام اجي خاصك تقارنهم، داير تاناليزيه. هذا هو السيونس. ما يمكنش تخدم شي ميبيان ولا شحال بلا ما تاناليزي، مستحيل. ضروري تاناليزي. متفقين؟ كتلقى السؤال عليه نقطه، كتلقى 0.75 على الاناليز و4 داك الجواب. كتلقى بنادم تيجيك ديك الجواب نيشان ياخذ 4 ديالو، في حين انا هو عارف راه ما كتبهاش.
دابا ايوا هاد ما نجيو نقولو ايبوتيز من الاول، وراه كاين شي وحدين سمعوا لي، سمع رباب. كاين شي واحد كيجي يقول ليه ليبوتيز ديالنا صحيحه، هذه كدير لا ريسبيراسيون كدير لا فيرمونطاسيون. واش هذا جواب هذا؟ ما يمكنش. شوف انت شحال خصك تاناليزي هادي وتقول شنو تكون بين فهمتي شنو هو التي بي تي ال اش دار شنو وقع. هذه هي السيونس. اما جيت تقول لي وي نوتر هيبوتيز اي جوست كار جي رياليز لا ريسبيراسيون بيرياز دي فيرمونطاسيون. ايوا انت ما خدمتي بهادي، ما هضرتي على هادي، ما ناقشتيهاش كاع، ما يمكنش. دونك راه استاذ في الجواب خاصك تكون واحد المنهجيه علميه، خاص تبين بانك عندك منهجيه علميه. كيفاش وصلتي للجواب في الاخر؟ واش فهمتي ولا فهمتونيش؟ بحال دابا ماماك مثلا تقول لك كما كتقول لي تلعبي الشوكولات، واحد كيلاحظ، بابا كيلاحظ، غيجي يشرح لكم يقول لكم ودي راه ماماك شكات فيكم حيت ما عرفاش شكون يكون كيف الشوكولات، نهار دارت واحد الماده كتلون الفم بالزرق خشاتها في الشوكولات دارت كذا، لاحظت بانك انت اللي فمك تلون بالشوكولات اذا راك انت مولفع، الاخرين فمهم تلون الشوكولات اذا هما ماشي مولفع. باش تشرح ليه باش يفهموا، راه كذا في السيونس. اما تجي تقول لي نيشان هذه كدير لا ريسبي راه تخربيق، هذيك راه ماشي جواب. كل سؤال اللي مثلا قطونس غتاخذ ربع ديالك وتمشي انت فرحان تخرج تقول لي فرقعت الوطني وانت راك ما جايب والو. وكتوقع للدراري شحال ما تيخرج من الوطني قلت الوطني فرقعتو درت كذا كذا كذا، كيجي الاخر كيلقى 7 وتيقول مع ولا 19 يجي كيلقى 7 في الوطني. علاش؟ حيت ما كيديرش هادشي. واخا ندوز تمرين اخر. شوف لاحظوا معايا هنايا، تبقى معايا مزيان. دابا ندوزو شي الميبيانات. يلا شوف عندك اسيدي دريم لي كومونتير ما تبقاوش تكتبوا بزاف لان نضيع الوقت باش نبقى نقراهم. صافي اللي بغى يكتب السؤال وانا نجاوب. دابا اكسبلوطاسيون علاش خاصنا نجاوبوا اكسبلوطاسيون غتاناليزي لي دوكيمون. اكسبلوطاسيون غتاناليزي لي دوكيمون كتاناليزي شنو اناليزي. الا كان غرافيك مي بيان ولا جدول غرافيك مي بيان جدول. كاين شي واحد ما كيتاناليز بحال داكشي عطاك شي رسم تخطيطاش اناليزي فهمت ما تاناليزي، وكيعطيك مي بيان ولا جدول خاصك دابا تاناليزي. مثلا شوف معايا شوف تكون هكا. دابا هنا عندك هنايا ميليو اش غندير فيه؟ شوف معايا غنحط فيه دي ميتوكوندري. هاهم هادي شنو هادي ميتوكوندري. شنو هذا؟ مومبران اكسترن، هذا مومبران انترن، وهادو لي كريت صافقين. دونك هادو دي ميتوكوندري، هذا مومبران اكسترن هذا مومبران انترن، هنا عندك ماتريس ياك. المهم زدنا ليهم ان ا دي اش بلس، هاي ان ا دي اش بلس و اف ا دي اش 2. شنو هما هادو هما لي ترونسبورتور ريدوي ياك سميت هادو لي ترونسبورتور ريدوي. متفقين؟ لا واش تحسب الاكران واش تحسبي روندومون عطاك في الطابلو ها هو عطيك اصاحبي غنخرج نخرجكم وعارف الغوندومون محسوب اش تحسب فيه انت تقارنوا صافي تقول قليل وصافي. ديال ليفربول عندها الغوندومون قليل ليفربول عندها كثير انت محسوبه واش في المية تحسب. كون بغا يعطيك تحل يقول لك سؤال مثلا يقول لك الجليكوز عنده كذا وكذا ويعطيك سؤال احسب كالكولي غوندومون وانت ما عطاك كالكولي والو هو عطاك ديجا مكالكولي ها هو الغوندومون انرجي مكالكولي بيلون مكالكولي. انت خاصك ما تستعملوا هادشي وصافي. انت تكون عاقل بان اللي كيديروا الفيرمونطاسيون الغوندومون 2% والبيلون ا تي بي، واللي كيدير لا ريسبيراسيون الغوندومون 40% والبيلون 38 ا تي بي. شتي كلشي عارفه. دونك انت غتحسب الا قالك حسب هو قالك كالكولي بيلون انرجيتي. دابا اش درنا هنا كنعبروا لا كونسونطراسيون داش بلس على برا ولا كونسونطراسيون داش بلس لداخل. صافي كنعبروا حنا على برا. هنا على برا ميبيان هو هذا. شو معاه هنا الميبيان عندي هنايا تركيز اش بلس ها ياك اون فونكسيون دي طون. متفقين؟ هنا
غنضيف O2 injection d'O2 وهنا غنضيف KCN غنضيف FCCP تبان معنا تركيز اش بلس ها هو كنزيرو على برا شويه طلع شويه بدا هابط شويه ويهبط يولي رجع زيرو تبان معنا مزيان هنا في هاد البلايصه عندي synthèse d'ATP هنا pas de synthèse d'ATP pas de synthèse d'ATP متفقين عطاوني وتصنتو مزيان فشهم عطاوني هنا لاشين ريسبيراتوار هاي هذا كومبلكس نيميرو 1 هنايا كومبلكس نيميرو 2 هنايا الكينون هنا كومبلكس نيميرو 3 هنايا كومبلكس نيميرو 4 هنا السي بعدا هنا كومبلكس نيميرو 4 وهنا لي سفير بيدونكولي متفقين شنو هي هادي قلنا ديال لاشين ريسبيراتوار سميت هادي لاشين ريسبيراتوار شنو هو الغول ديالها هي elle transmet les électrons de NADH+ le premier donneur سمينا NADH+ vers le dernier récepteur O2 اش كيولي O2 il devient H2O من بعد il transmet H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire, provoquant un gradient de protons H+. من بعد les H+ reviennent par la sphère pédonculée, qu'est-ce ATP synthase, la sphère pédonculée, il phosphoryle ADP en ATP. En ATP. وصلتوا لي شحال عندي موثيقه هنا عندي هاد الوثيقه وهادي وهادي ثلاثه الوثائق متفقين يجي السؤال السؤال ولا كيسيون تيقول لك او دابخي ولا اون اكسبلواتون دابا انت قبل ما تلقى السؤال كاع واش هادي غتاناليزي هادي ما تاناليزيش هادي اش تاناليزيها واش هادي جدول واش هادي كورب هادي واش تاناليزي هادي لا تاناليزي غير هادي دونك السؤال غيسولني على ثلاث الوثائق شكون اللي غناناليزي غير اللي فيهم يا جدول يا ميبيان ها ميبيان هو هذا واش اناليزي هذا ولا هذا تجربه ديما اناليزي فيها دونك نسبوطون لي دوكيمون سي dessus الفوق اعلاه expliquer ياك l'évolution de la concentration d'H+ et de la synthèse d'ATP. متفقين شنو معدم هنا شنو غندير دابا غنرجع الوثائق ديالي شحال عندي موثيقه عندي ثلاثه ديال الوثائق قلت لكم هادي ما فيها ميت اناليزا هادي ما فيها ميت اناليزا هادي فيها ميت اناليزا شنو فيها حيت راه كورب هذا راه كورب دونك شنو غنلاحظ هنا غندير الاناليز ديالو الاناليز هنا عندي دو ايفينمون ماجور هو l'injection d'O2 ou l'injection de FCCP. L'injection d'O2
ou l'injection de FCCP. Donc, on a la concentration d'H+, قبل l'injection d'O2. Donc, on a قبل l'injection d'O2, هنا. من بعد l'injection d'O2, ومن بعد l'injection de FCCP. Donc, on a 3 tirés. Avant l'injection d'O2, après l'injection d'O2, après l'injection de FCCP. Alors, qu'est-ce qu'il arrive à la concentration d'H+, à la synthèse d'ATP. Donc, avant l'injection d'O2, qu'est-ce qu'on observe? On observe que la concentration d'H+, est nulle. Est nulle. Ou bien stable à une valeur nulle. 0. Après l'injection d'O2, on observe quoi? Une augmentation rapide de la concentration d'H+, puis une diminution lente. Puis une diminution lente. Après l'injection de FCCP, on observe quoi? Une diminution rapide. C'est comme avant l'injection d'O2, on observe que la concentration d'H+, est nulle. Est nulle. Nulle, 0. Après l'injection d'O2, on observe une augmentation rapide de la concentration d'H+, puis une diminution lente accompagnée par la synthèse d'ATP. Après l'injection de FCCP, on observe une diminution rapide de la concentration d'H+ jusqu'à annulation et pas de synthèse d'ATP. Et pas de synthèse d'ATP. نعاود قلت لكم هنا عندي l'injection d'O2 من بعدها انجكتيت اف سي سي بي. خاصني نقسم الميبان هنا. اش نقسمو؟ المرحله الاولى، الثانيه، الثالثه. نهضر على avant l'injection d'O2. Avant l'injection d'O2, on observe la stabilité de la concentration d'H+ en une valeur nulle, en 0. Après l'injection d'O2, on observe une augmentation rapide de la concentration d'H+, puis une diminution lente accompagnée par la synthèse d'ATP. Après l'injection de FCCP, on observe une diminution rapide de la concentration d'H+, jusqu'à annulation et pas de synthèse d'ATP. صافقين؟ كتب هادشي، دير اناليز يلا. اناليز مهم معايا مزيان. اناليز غير جرافيك. نقسمو على 3، ندير ديال عوارض باش نبين للاستاذ راني داك الامور ديالي. avant l'injection d'O2. On observe la stabilité de la concentration de la concentration d'H+ en une valeur nulle. Nulle. 0. D'abord, après l'injection d'O2. On observe une augmentation rapide de la concentration d'H+, puis une diminution lente accompagnée par la synthèse d'ATP. Point. D'abord, après l'injection de FCCP. L'injection de FCCP
on observe une diminution rapide de la concentration d'H+ jusqu'à annulation. Et avec la non-synthèse d'ATP. Et pas de synthèse d'ATP. Et pas de synthèse d'ATP. بحال هاد النقط ما نضيعهمش، ساهلين وزويونين. راه هاد النقط في السيونس غير تحاليل وكذا عرفتي تجيبها خاصك تنظم الجو. وراه كاين اللي كيجاوب كيخرج راسو فرحان كيسحب راسو اش دير ولا ما يدير والو، يخرج يلقى 9 8 7 11 ويبدا يبكي يقول راه الناس يقول لك راه واحد ما عمرو قرا السيونس وجاب احسن مني، وحيت هو عارف يجاوب. راه واحد راسو غير عارف يتعامل مع المبيانات، عارف الطريقه الجواب. كنهضر معكم بتجربه، ديال سنوات. راه شحال من واحد كيكون غير تيتصنت تقول له ما دير كيتصنت القوال، كيخدم لك القويلبات كيجيب واحد 13 14 بالضحك، وتلقاه تسول على مراحل التنفس ما حافظهمش. واحد حافظ مراحل التنفس والريسبيراسيون، حافظ التفاعلات كذا، والاخر كيجيب 7. علاش ما كيسمعش كيتصنتش؟ دابا ليكسبليكاسيون تصنتوا ليا مزيان. دابا اكسبليكاسيون شنو معاه اكسبليكاسيون؟ اش ندير في الاكسبليكاسيون؟ هو علاش قبل ما نضيفو O2 لا كونسونطراسيون داش بلس كانت نيل؟ واي علاش يا سيدي قبل ما ضفنا O2 تركيز H بلس كان منعدم. مزيان نقدروا نقولوا راه مزيان بروغريسيف بغيت مزيان. دابا علاش قبل ما نضيفو O2 تركيز H بلس بقى منعدم؟ علاش غنجي نخدم هنا نوظفها؟ اش قال لي اونكسبلاتو نوظف دابا هادي ميمكنش نحللها. انا نحلل فيها هادي، غادي ناناليزيها، غادي نستعملها باش نفسر هادشي اللي كاين هنا. دونك الا ما كانش O2 هنا قبل ما يكون O2 هاد O2 ما كاينش، واش غتخدم لاشين؟ دونك لاشين ريسبيراتوار ne travaille plus، خداماش، il est paralysé. Donc il n'y a pas transmission des électrons de NADH+ vers O2 et il n'y a pas transmission d'H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire. Donc la concentration d'H+ dans l'espace intermembranaire reste nulle. دابا هاد هنا زيرو، يعني هنا ما كانش H+، هنا ما كانش. علاش ما كانش هنا H+؟ ما جاتش من الماتريس لهنا. علاش ما جاتش؟ حيت ما كاينش O2. اذا هادي ما خدماش. اش غنقول؟ شوف avant l'injection d'O2 ياك la chaîne respiratoire était paralysée. Elle est paralysée. Donc il n'y a pas transmission des électrons de NADH+ vers O2 et il n'y a pas transmission des protons H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire. Donc la concentration ici reste nulle. هشام خلي راه يبقى مسجل لايف، مابقاش السؤال، راه دير لايف ديما مسجل، ما تاكاوتا ديما مسجل. انتي لا ميسك والو. شوف مع الدراري، شوف الله يرضي عليكم تصنتوا ليا. دابا قبل ما نضيفو O2 واش كي كانت لا كانت منعدمه، ما كانش H+ كانت زيرو. علاش؟ حيت في غياب O2 لاشين ريسبيراتوار ما خداماش، يعني لي الكترونات ما كينتقلوش من NADH+ ل O2، يعني ما كدوش H+ من لا ماتريس ليسباس انتر ممبرانير. دونك لا كونسونطراسيون هنا H+ كتبقى منعدمه زيرو. مفهومه هادي؟ فوتها ما فهمتش شحال. يلا شو معايا دابا هنا. من بعد ما اجوتينا O2 لوسكون اجوت O2 اش وقع؟ وارتفعت H+ بالزربه. اذا راه خرجت H+ من هنا، خرجت. اش غنقولوا؟ lorsqu'on a ajouté O2 la chaîne respiratoire devient active، كتولي ترجع تخدم. دونك كدوز لي زيليكترون من NADH+ vers O2
وكدوز اش بلس من لا ماتريس ليسباس انترممبرانير، وداك الشيء باش ارتفع اش بلس هنايا. ماشي هو اللي كيفسر ارتفاع اش بلس بالزربه. من بعد اش بقى اش بلس انخفضات حيت اش بلس بدات كترجع اترافير لا سفير بيدونكولي. هذا الانخفاض بشويه سببه هو رجوع اش بلس اترافير لا سفير بيدونكولي. وملي رجعت اش بلس اترافير لا سفير بيدونكولي بشويه، علاش طلعت بالزربه؟ حيت اش بلس كتدخل من هنا وكتدخل من هنا وكتدخل من هنا، دونك بالزربه ارتفع التركيز هنايا. علاش نخافض بشويه؟ حيت كيدوزو من بلاصه وحده. صافقين؟ مثلا عندكم عندك مثال في السوق النموذجي مع مزي حلو مع 10 مع 10 حل البيبان كاملين كلشي دخل. ملي بغاو ياك صات الرابعه بغاو يخرجوهم تيحلوا لهم باب واحد صغيور، يعني الدخول غيكون بالزربه كلشي غيدخل دغيا، والخروج غيدير الصف يكون ثقيل بطيء. ونفس الشيء هنايا ملي خرجت اش بلس من لا ماتريس ليسباس انترمومبرانير خرجت من هنا ومن هنا ومن هنا وتجمع اش بلس هنايا. داكشي علاش وقع ارتفاع سريع. وملي بغات ترجع للماتريس رجعوا غير من بلاصه وحده، دونك هادشي كان انخفاض طفيف. صافقين؟ ملي كتخرج اش بلس من الكريات من لي سفير بيدونكولي، لي سفير بيدونكولي اش كدير؟ الفوسفوريل ا دي بي اون ا تي بي. داكشي علاش عندنا سانتيز دا تي بي. نعاود donc lorsqu'on a ajouté O2, la chaîne respiratoire devient active. Il transmet les électrons de NADHH+ vers O2 qui devient H2O. Il transmet les H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire qui devient plus concentré, ce qui explique l'évolution rapide, ou bien l'augmentation rapide de la concentration d'H+ après l'injection d'O2. Puis, puisque la membrane interne est imperméable, les protons H+ reviennent seulement par la sphère pédonculée. Cette sphère, c'est pour cela qu'on observe une diminution lente de la concentration d'H+. Donc le passage, bien le flux des protons H+ à travers la sphère pédonculée permet à l'ATP synthèse de phosphoryler ADP en ATP. C'est pour cela qu'on a la synthèse d'ATP. C'est la synthèse d'ATP. Je ne sais pas. هادو مترجمين شي 2013 واقيلا ولا 2012. هاد الوطنيات نترجمهم هاد. صافقين؟ دونك نكتب لكم هادشي عاد بقى لنا مور اف سي سي نشرح لكم حتى هي شنو معناه. دونك اكسبليكاسيون avant l'injection شي بحال السؤال تلقاوكم متاكدين. l'injection d'O2 la chaîne respiratoire est désactivée. Désactivé ne transmet pas les électrons de NADHH+ vers O2 et ne transmet pas H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire ce qui explique voilà l'annulation de la concentration d'H+. De la concentration d'H+. D'accord? Donc, maintenant, après l'injection d'O2, la chaîne respiratoire devient active. ياك
l'axe ديالها et transmet les électrons de NADH H+ vers O2, transmet H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire, vers l'espace intermembranaire, ce qui provoque l'augmentation rapide de la concentration d'H+. Puis, les H+ reviennent par la sphère pédonculée, lentement, ce qui explique la diminution lente de la concentration d'H+. Le flux des protons H+ à travers la sphère pédonculée permet la phosphorylation d'ADP en ATP. Est-ce que vous avez compris? نصوركم هاني فهمتوا الدراري؟ فهم؟ دونك اش بقى لنا دابا؟ من بعد زدنا اف سي سي بي ياك كوثر، زدنا اف سي سي بي، لاحظوا معايا زدنا اف سي سي بي. زدنا اف سي سي بي. اش كيدير اف سي سي بي؟ كيتقبل الغشاء. الاف سي سي بي كما كيكتبوها في المعطيات ان اف سي سي بي rend la membrane interne perméable. زعما aux H+ bien sûr aux H+. اش وقع هنايا دابا في الاول؟ لاحظوا هنايا قبل ما نزيدو اف سي سي بي كانت H+ كتهبط بشويه دقه. علاش؟ حيت كانت كترجع غير من الكريات داكشي من السفير بيدونكولي، كترجع من السفير بيدونكولي. ملي درنا اف سي سي بي اش دار؟ تقابل الغشاء، ولا هاد الغشاء فيه واحد لي بور وفيه دي بور منهم رجعت اش بلس، ترجع من هنا ترجع من هنا ترجع من هنا، يعني كلهم رجعوا دقه واحده. كيفاش هبطت لنا اش بلس انعدمات بالزربه. دونك اف سي سي بي c'est une substance qui rend la membrane interne perméable aux H+. Donc les H+, mais qui doivent, au lieu de passer par la sphère pédonculée, non, ils passent directement par la membrane interne, ce qui explique l'annulation rapide de la concentration d'H+. Ou puisque les H+, mais qui doivent la sphère pédonculée, donc il n'y aura pas phosphorylation d'ADP en ATP. Qu'est-ce que c'est ATP? نعاود دابا باش تصاوب الطاقه، باش تصاوب ATP خاص H+، خاص هاد لا ممبران يكون غير نافذ امبيرميابل، باش H+ دوز من لا سفير بيدونكولي ولا سفير تصاوب ATP من لا دي. هاد الماده اف سي سي بي كتقبل الغشاء، ملي كتقبل الغشاء H+ كترجع غير من لا ممبران، متفقين؟ كترجع بزربه، فاش تانيلا H+ بزربه وما كدوش من لا سفير بيدونكولي،
اذا لا سفير ما كتفوسفوريليش ادي بي اون اتيب، داكشي اش عندنا با سانتيز داتيب. في دي زانفو دوا على كيفاش غندير خدمه. راه هاد التمرين اللي قلتي، المهم واحد السؤال هنا اش كيصيفطوا ليا بلا نشوف. المهم شوف معايا دابا قالت لكم واحد التمرين تنهضروا فيه على داكشي ديال السباق الكورس وكذا كذا كذا. داكشي درت لكم واحده كاين في واحد درت لكم البارح واحد الاول البارح، المهم غتلقاو في الشين يوتيوب، كاين في اليوتيوب، وغنعاود لكم شي تمرين اخر بحال داك، ما تخافيش صافي كون هاني. المهم حتى داكشي شيك نوزيا هبا نادا اش كتبتي؟ وانا هذا شنو كتبتي؟ ما فهمتش ديك القدوس. زعما سميت شي واحد، والله يمسخك. شوف يلا شوف معايا دابا، يلا نادا شوف هنايا. فهمتوا هادشي دابا ولا فهمتوش؟ بقى لكم هاد اف سي سي بي ياك، اف سي سي بي اش كيدير اف سي سي بي نادا؟ قلنا كيتقب الغشا، هاد لا مومبران انترن كيتقبو، بالتالي اش بلس ما غادوش من لا سفير بيدونكيل، غادوز غير بهنا. داكشي ترجع بالزربه، ملي كترجع بالزربه كيوقع انيلاسيون دو لا كونسونطراسيون داش بلس، تولي زيرو. متفقين؟ و بويسكو اش بلس ما كدوش من لا سفير بيدونكيل، دونك لا سفير بيدونكيل on va pas phosphoryler ADP en ATP, c'est pour cela on n'a pas synthèse d'ATP. كتب هادشي. دونك اش قلنا؟ après l'injection، مهمة التمرين بزاف والله العظيم، injection de FCCP ياك، la membrane interne devient perméable aux H+. Donc, les H+ reviennent directement par la membrane. D'où l'annulation rapide de la concentration d'eau, de la concentration d'H+. Et puisque les H+ ne passent pas par la sphère pédonculée, il n'y a pas phosphorylation d'ADP en ATP. D'où voilà صافي. فهم هادشي؟ فهم؟